السلام عليكم، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. بالنسبه لهاد الحصه غادي نكمل على الحصه اللي فاتت على بارتي اللي غادي تكون بارتي 4. بالنسبه لهنايا كما قلت ان لي فيت اندكتيف، مثلا الا خديت الكربون خديت واحد الجزيئه واحده اخرى تقدر تكون سي ال، تقدر كما كانت الهيدروجين. مثلا في حاله كيوقع هنايا كوبور تاع ليزون، كيكون واحد الانكسار هنايا. بالنسبه لهنايا مثلا الا خديت ليكزومبل ديال السي ال، غادي نلاحظ ان الالكترونيغاتيفيتي ديال السي ال كبر من تاع الكربون. دونك هنايا كيكون عندنا الكترونيغاتيفيتي ديال سي ال كبر. دونك في هذه الحاله غادي تهرس لينا هادي، غادي يوقع واحد الكوبور هنايا تاع ليزون. من بعد هذوك الدوب ليزون كما قلت لكم فين غادي يمشي، واش هنايا ولا هنا؟ بطبيعه الحال غادي يمشيو لهنايا، لانه هذا بلو الكترونيغاتيفيتي كو الكربون. دونك غادي نديرو هنايا الموان، يعني ديتا موان ولا سيغما موان، وهنا غادي ديرو سيغما بلس. هنايا موان اي بطبيعه الحال. الا خدينا باغ اكزومبل هاد ليكزومبل اللي كاين هنايا، مثلا زيد الا عندنا الكترونيغاتيفيتي بوزيتيف، الا عندنا مثلا خديت ان ا، غادي نلاحظ ان الالكترونيغاتيفيتي ديال الكربون كبر 2.5 كبر من 0.9. دونك في هاد الحاله غادي تهرس ليا، غادي يوقع ليا واحد كوبور تاع الليزون. دونك الزيد غادي ندير ليه بلس، وهذا غادي ياخذ الموان. كذلك مثلا هنايا درت واحد ليكزومبل هنا، مثلا سي ال موان، وعندي هنايا سي اش 3 باغ اكزومبل، وضعت هنايا سي اش 3 هنايا والسي سي مثلا هنايا بلس مثلا سي ال. في هذه الحاله غادي يمشي ليا، غادي داكشي علاش كنلاحظوا ان شي مرات كنديروا سي ال موان فاش كيكون عندي واحد الرياكسيون هنايا، كنديروا سي ال موان وهنايا كنديروا سي اش 3 بلس. داكشي اللي بغيت نوصل لكم هنايا. بطبيعه الحال سي اش 3 دو نور باغي فيت اندكتيف نوتي بلس اي كما قلنا. بالنسبه للاتراكتور باغ افيت اندكتيف كنوطيوه موان اي، هذا هو اتراكتور يعني كيجبد عنده لي زيليكترون، اما دونو يعني كيعطي. غادي نمشيو دابا الحاله لي فيت اندكتيف. كما قلنا كاينين جوج، كاين لي فيت اندكتيف اتراكتور كنديرو موان اي، فيت اندكتيف دونور بلس اي. بطبيعه الحال الكترون هنايا كتكون عندنا الكترو بوزيتيف، هنايا الكترو نيجاتيف. يعني الا لاحظت معايا هنايا دوك جوج تاع لي ليزون اللي كيكون هنايا تاع لي زيليكترون فين غادي يمشيو على حساب. الا كان دونور يعني غادي يطلق، يعني غادي يمشيو لهذاك لاخر. اما الا كان هنايا يدخل، الا كان هاد ايكغيك مثلا الكترونيغاتيفيتي كبيره غادي يجبد عنده لي زيليكترون. مثلا هنايا داك لي زيكزومبل مثلا لي هالوجين اكسيتيرا. حتى هنايا ميتيريو هنايا كاينين لي جروب تاع سي اش 3. درت هنايا لي زيكزومبل فقط. الا خديت مثلا هنايا لاحظت معايا اديتيف دو لي فيت اندكتيف مثلا. الا عندي هنايا باغ اكزومبل عندي هنايا الكربون، وعندي هنايا الكلور، هنايا السيل ولا الفلور واحد فيهم، يعني لي هالوج اللي قلت لكم، اما السي ال اما اي اما الاي اكسيتيرا. بطبيعه الحال الا عندكم هنايا مثلا السي ال وهنايا عندكم الكربون، كنشوفوا شكون اللي كبير الكترونيغاتيفيتي هو هذا، يعني يعني غادي يجبد عنده لي زيليكترون. هذوك جوج غادي نديرهم هنايا باغ اكزومبل جوج اسهم هنايا. وبطبيعه الحال هادو الى قارنت ما بين هذا وهذا غادي نلاحظ بلي هذا كيعطي حتى هو هذا، كيعطي هذا كيجبد عنده لي زيليكترون دوك جوج، ودوك جوج كيمشيو لهنايا. كذلك انا علاش درت لكم هذا بحيث كيسهل عليا المأموريه باش نعرفوا شنو هو لو بلو ستابل، بلو اسيد، بلو بازيك. بطبيعه الحال مثلا لاحظت معايا انايا لي دوب ليزون، مثلا عندي جوج، هذا بلو الكترونيغاتيفيتي باغ اكزومبل على الكربون، كندير 3 ديال الشروط. مثلا الا عندي هنايا هذا بلو الكترونيغاتيفيتي كو هذا، كنديرو 3 وكنبقاو نقصو، يعني نقصوا الاسهم باش يبان لينا زعما اش راه يوقع تما. يعني هذا كيعطي لهذا وهذا كيعطي لهذا، داكشي اللي عطى لهذا شويه لهذا الكربون اللي كاين هنا كيعطي كامل داكشي اللي عطى هذا كيعطيه لهنايا. داكشي علاش كنديروا الطريقه غير باش نفهموا فقط التحول تاع لي زيليكترون، اللي عنده بلو الكترونيغاتيفيتي هو اللي كيشد بزاف. مثلا الا خديت هنايا كذلك هنايا باغ اكزومبل اللي عندي 3، هذا كيمشي ولا عنده هذا كيعطي بزاف، وكيبقاو نقصوا فقط غير باش يعني شبه منعدم. لاحظتوا معايا هنايا شبه منعدم تقريبا راه مشى. مثلا في حالة عندي هنايا كذلك هذا ليكزومبل، مثلا الا عندي دوبل ليزون اش كتقول لك القاعده. مثلا عندي هنايا كلور وهنايا الكربون، عندي 3 كندير 3 هنايا، كنزيد كنقص. مثلا نوصل دوبل ليزون ما يمكنش نجي ندير هنا، كتقول لك القاعده اش كتقول لك ملي توصل دوبل ليزون نقز، يعني هذاك اللي كاين هنا
عاودو هنا وبقات نقص هادشي اللي كاين. يعني هذا هو التحول تاع لي زيليكترون في السيغما. هنايا الاكثريه كيسول كيفاش كنعرفوا لي ميكانيزم، غادي نحاولوا باش نفهموا مزيان، نحاولوا ماكسيموم. هنايا باغ اكزومبل عندي هنايا فوق دي زاسي تاع الاوريجين. هنايا هنايا لاحظتوا معايا عندي كنمشي هنايا لاحظتوا معايا ان عندي هنايا الاكسجين وهنايا الهيدروجين. شكون اللي غادي يمشيو عنده دوبل ليزون هادو؟ واش هذا ولا هذا اللي غادي يديهم؟ بطبيعه الحال غادي نديرو الطريقه، حيت يقدر شي واحد غادي يجي يقول لي علاش ما هزيتيش هذا، علاش ما هزيتيش هذا. غادي نشوفوا كيفاش البلان ديال هذا الشيء. بالنسبه لهاد الدوبل ليزون اللي كاينين هنايا فين غادي يمشي؟ واش هنايا ولا هنا؟ هذا اللي عنده بلو الكترونيغاتيفيتي كو الهيدروجين، يعني هاد الجوج غادي يمشيو ليه. هذا انا فهمت لكم الطريقه هنايا غير باش توضح لكم هاد هنايا توضح فقط. هذا غادي يمشيو لعندو، وهذاك اللي مشاو لعندو هاد دوبل ليزون اش كنديروا ليه؟ كنديروا ليه موان، يعني اتراكتور، يعني اتراكتور. هذا دونور، يعني كيعطي ديك لي زيليكترون، حيت هذا بلو الكترونيغاتيفيتي كو اش. هذا الشيء اللي بغيت نوصل لكم. فاش كديروا الميكانيزم كتستعملوا هاد المصطلحات دونور اتراكتور. هذا كتهرس لينا ساهله باش تهرس. هادشي اللي بغيت نوصل لكم، يعني خاصكم تعيشوا مع الميكانيزم. بالنسبه لهنايا هذا غادي تضرب لينا هاد الاكسجين، غادي يمشي، غادي يتحرر، يعني غادي يمشي لنا. ملي غادي يمشي لنا هاد الهيدروجين غادي ياخذ هنايا الاكسجين. يعني في هاد الحاله كتكون عندي، لاحظتوا معايا من هنا لهنا، لاحظتوا شي كيفاش راه كاين، درنا دوبل ليزون، وهاد الليزون اللي كاين هنا شاد لينا هاد الهيدروجين. داكشي علاش درنا سي اش 3 او بلس، باش غير نوضح فقط. بالنسبه لهنايا كيكون عندي اتراكتور. الا لاحظت معايا هنايا في هاد الحاله الا عندي سي اش مثلا عندي هنايا ايغ اتراكتور، يعني كيجبد عنده لي زيليكترون. فهمتوا؟ كيجبد عنده لي زيليكترون. هذيك الاس اللي كتهرس هنا فين كيبان المأموريه، واش غادي تهرس دغيا، واش فهمتوا؟ واش غادي تكون صعيب باش تهرس فقط. انا اللي بغيت نوصل لكم، مثلا الا عندكم هنايا شي واحد في اتراكتور، يعني بلو الكترونيغاتيفيتي كثر، فاش غادي تهرس هاد الهيدروجين؟ فاش غادي تهرس هنايا في هاد الحاله ديبلاسمون فاسيل دو اش. يعني شتي هذا هو المصطلح اللي قلت لكم قبل، دي بارت فاسيل دو اش، يعني تري فاسيل باش تهرس لينا الاش، ما كتلقاش الصعوبه، دغيا غادي تحرر. يعني لاحظت معايا هنايا بطبيعه الحال كيكون عندنا سي اش 3 كبر، يعني لاسيد كيكون كبر، يعني لاسيد كيكون كبير، يعني كا ا كتكون كبيره و بي كا ا كتكون صغيره بطبيعه الحال. هنايا كذلك الى عندي مثلا دونور، يعني كيعطي، مثلا عندي كيعطي لي زيليكترون ديك دوبليزون كيعطيهم، هو غادي كيعطيهم. في هذه الحاله كيكون عندي دي بارت ديفيسيل دو اش، يعني كيكون الصعوبه ديال اش باش تهرس بطبيعه الحال. بطبيعه الحال هنايا غادي تكون اش 3 او بلس، غادي تكون صغر، يعني لاسيد غادي يكون ناقص، و كا ا غادي تكون نقصه حتى هي، بي كا ا غادي تطلع. اش راني بغيت نوصل لكم في هذيك اللي درت قبيلات؟ الحاجه اللي بغيت نوصل لكم انه مثلا في ليكزام كيحط لكم هذا وهذا، باغ اكزومبل هاد لي جزيئات باش نحاولوا نختصروا في الوقت، كيحط لكم هذا وهذا وهذا، كيقول لكم شنو هو البلو اسيد بوغ الاخر. فهمتوا؟ يعني ديروا له الترتيب من ديكرواسيون حتى من كرواسيون حتى ديكرواسيون، ولا العكس كذلك. الا لاحظتوا معايا قال لك كلاسي لاسيد باغ اوردر فورس ديكرواسيون، يعني نشوفوا وعطاونا بي كا ا. لاحظتوا معايا داكشي علاش قلت لكم كيصلح لينا هادو اللي درنا قبيلات، هادو فوقاش كتكون كبيره فوقاش. فاول حاجه غادي نديرها غادي نحاول انني نرسم هادو على هاد الشكل باش يبان ليا، يعني الصيغه ديالهم، الصيغه الاجماليه ديالهم نحاول اننا نرسموهم هكا باش يبان لينا. الا لاحظنا شنو هو شنو هو الاول دونور، بالنسبه للدونور واتراكتور كنلاحظ بعدا بلي عندي هنايا دونور هما اتراكتور اف، كنشوفوا هذاك الجزيئات اللي كاينين هنايا اف، هنايا البروم، هنايا السيل، هنايا كذلك هنايا غادي نرسمو هنايا بطبيعه الحال. هنايا عندي الاي، غادي نشوف باللي بعدا قبل ما نمشي لهذا غادي نلاحظ باللي عندي هنايا لي هالوجين اللي هما اف بي اي، كما درت في الجدول ديك المره درت اف سي ال البروم ودرت اي. لاحظتوا؟ يعني هذا هو اللي شكون اللي كبير هنايا غادي يكون اي هو اللي كبير، ومورها اكسيتيرا حتى غادي. بالنسبه لهنايا
شكون اللي عنده بلو الكترونيغاتيفيتي كل اخر كيكون بلو الكترونيغاتيفيتي هو اف، هو اف يعني هو كنعطي الاف واحد اكسيتيرا، السي ال جوج، البروم ثلاثة، لاحظتوا سي 4 كنعطي 4 غير كيبقاو ليا الجوج كيبقاو ليا الجوج 5 واش اخر و6 هذا كنعطي 5 وهذا غنعطي 6. غتقولي لي علاش اودي؟ غادي نقول لكم لاحظوا معايا باللي لاحظوا معايا هنايا فين راه هي 5 هذا فاش غادي الا لاحظتوا معايا باللي عندي هنايا سي اش 3 يعني هذا كيعطيه بزاف وهذا ما كيعطيش بزاف، دونك غادي ندير هذا 5 وغادي ندير 6. وهنايا صافي غادي نشوف شنو هو الاول يعني الاول كاع هو اللي غادي يكون صغير. هذا واحد اللي لقينا ياك درنا ليه واحد يعني غادي يكون عندي غادي نشوف البيكا اللي غادي نعطيه شنو هو بيكا شنو هو غادي نعطيه 1.6 يعني اللي صغير. لاحظتوا معايا هنايا هادشي اللي بغيت نوصل لكم هنا ها هو شتي فاش كيكون عندي اتراكتور كيكون عندي بيكا هو صغير كاع. هذا هو هذه هي الطريقه هادشي اللي بغيت نوصل لكم بالنسبه ل باغ اكزومبل هنايا واش راه كاين هنا مثلا فورس دو باز اورغانيك حتى هو نديرو الفورس تاع الباز بطبيعه الحال الا عندي سي اير دونور لي زيليكترون بار بلس اي لا باز اي فورت كذلك سي اير اتراكتور الا كان اتراكتور لا باز اي فيبل فاش كيكون اتراكتور لا باز اي فيبل يعني هي العكس فاش كيكون هذا اتراكتور ودونور كيكون العكس ديال كيما درنا قبل غير هنايا العكس. انا درت هنايا ليكزومبل يمكن تكملوا هذا درت فقط ليكزومبل تمايا. بالنسبه لي فيت الكترونيك بالنسبه لي فيت الكترونيك لاحظوا معايا هنايا انني درت مثلا ما بين الكربون فوقاش كيكون عندي لي فيت الكترونيك سي ان ديبلاسمون دي زيليكترون بي اي ان وعقلوا على هذا التعريف سي ان ديبلاسمون دي زيليكترون بي اي ان عقلوا على هذا التعريف مزيان. علاش؟ حيت في التالي غادي نبقاو باش تشوفوا واش بغينا نوصلوا لكم. عندي مثلا الكربون هنا الكربون كيكون عندي هنايا السيغما هنايا بي. لاحظوا معايا هنايا السيغما هنايا بي يعني ديبلاسمون تاع لي سي ان ديبلاسمون دي زيليكترون اي سيغما اي ان وعقلوا عليا مزيان. ليزون سيغما تريبل هنايا ليزون دوبل الا كان تريبل الا كان لان اش كنقصدوا بديك الان يعني الازواج الالكترونيه الحره يعني هادو هما اللي كاينين الفوق هادو هما الان يعني كيكون في دوبل ليزون